بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ الواحد القہار رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار لا الہ الا اللہ العظیم الحکیم لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم لا الہ الا اللہ اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم لا الہ الا اللہ العلی العظیم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم الحمد للہ رب العالمین اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم برحمتک استعیذ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم یا حنان یا منان یا حل المشکلات ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر اصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمات الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين یا اللہ یا رحمن یا رحیم یا عزیز یا جبار یا متکبر یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال بسم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار لا الہ الا اللہ الواحد القہار رب السماوات والارض
وما بينهما العزيز الغفار. لا إله إلا الله العظيم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك أستعيذ. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان يا حل المشكلات ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمات الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. بسم الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. جزاك الله خير.